يتذكر استاذ ناظم قبل كان ابو نؤاس، يعني كل الدول العربية تجي لابو نؤاس، يعني باعتبارك كبير بالعمر. باعتبارك عندك، لا، وعندك خبره. كبير بالعمر، لا قصدي، لا مو انا اكبرنا عمرا بس ازيدنا لياقه بدنيه. قلت قد عمرك انت؟ انا توني بال50 طال، شنو؟ لا، ايش قد بقى؟ ايه، المهم فكان يجي واحد مرتب يقعد قاط انجليزي وربطه، boy اذا تسمح، ربع عرق وزرزورين. اي، زرازير. بمنتهى الادب، اي، ها شوف، مو اي لو لا؟ تذكرت زرازير. ذكرت؟ زرازير العشق. اي. باعتبارك شنو تروح تاكل بس زرازير ما اي صحيح. إيه. فيجيبوا له الربع والزرزورين، ياكلهن ويشرب شوية، يصير عنده اختلاف هيك يصير. شوية. ايه. وهاي يسوي هاي بريد يصفر. لا لا، ماكو بعد هي. ما يعرف يدور. بعد لا، اول ربع اي. إيه. الادب انتهى مال إيه. من رخصته، قال اي.